السلام عليكم. انا ساكنه ام ياسين. غادي نعطيكم واحد الطريقه تاع اللي عنده الكحه هذاك اللي يتقيا، اللي ترجعه يتقيا. كاين واحد الكحه غير بنادم دائما اللي ياكلها يتقياها. اما لا ديروا لها، تجيبوا الشحمه تاع الجمل. انا هذه جربتها وبريت بها، كنت بكري ندير الشكاكه عليها. ملي درتها هذيك خلاص الحمد لله، كانت تشدني حتى نجيبني تخبشني في الكرزيمه حتى طردني نتقيا. وليت قالوا لي عليها الناس، نصحوني يعطيهم الصحه. الشحمه تاع الجمل اللي تجي في الظهر، القعروره هذيك اللي تجي فوق في الظهر، تشريها عند البوشري اللي يبيع الشحمه تاع الجمل. تجيبها تغسليها قيمه ولا تغسلو، وديريه في قامله ناشفه بلا الماء. نقص له الغاز، تهبتي الغاز مليح ناقص، وتخليها حتى تذوب. كي تذوب هذيك الشحمه تخليها تبرد. تجيبي بلاره تاع الزاج تنشفيها مليح، تغسليها وتنشفيها من الماء، وتهزي هذيك الشحمه هذيك اللي مذوبه ديريها في بلاره، تغلقي عليها وديريها في الفريغو لتحت في الباب. متحطاش في لاكلاص، في فريغو لورمان عادي لتحت. وتجيبي رطل فول ولا نص رطل، تغسليه وتيبسيه فول منقي بلا قشور. تغسليه وديريه يبس في السمش، ومن بعد تجيبيه تدقيه بالمهرز شويه، تقرمشيه بالمهرز وتفوتيه في الرحيوه تاع القهوه. كي ترحيه يولي غبره، تصيريه. المهم يكون غبره فارينه، يولي كيما الفارينه هذاك الفول يابس. من بعد تجيبي عاود بلاره تاع الزاج مغسوله وتنشفيها وتحطي فيها هذاك الفول هذاك اللي رحيتيه، تحطيه تاني في بلاره، تحطيه حدا الشحمه مع الشحمه. على الفراغ على الصباح تجيبي مغرفه صغيره تاع الشحمه تذوبيها، وديري فيها هذاك مغرفه تاع الفول صغيره ولا نص مغرفه. المهم ديريها كي روينه، تاكليها على الفراغ. راهي ضربه يعني تحبس لك هذيك اللي داك الكحه هذيك اللي تكون تقي تخربشك. راهي واعره اللي تاكلو تقيها بصح. كي ديريها خلاص عندك 3 ايام تريح. انا جربتها انا ودرتها لولادي، انا نصحوني الناس يعطيهم الصحه وربي يجيب الشفاء لديراهم مرض. وجربوها وهذه راهي مليحه للكبار ولا للصغاري. الفول ولا والشحمه تاع الجمل ما دير والو. ان شاء الله يبراو، وان شاء الله كاع اللي راهم مرضى ربي يجيب لهم الشفاء. والسلام عليكم.